por el credo. Io sacrificaré y mi sangre. القضية هي أن تضع العميل الصحيح في المكان الصحيح. ابتداء من تجنيد العميل مرورا بتوفير وتشغيل الأجهزة التقنية، كل شيء يتحرك في وقت واحد. بدون عميل لا يمكن الوصول، بدون عميل لا يمكن عمل أي شيء. المجتمع الفلسطيني باشرنا البحث عن بداية الخيط. التحدي الأول الذي واجهنا هو أن نتمكن من التحدث إلى عميل بشكل مباشر. أثناء البحث وجدنا معلومات عن عميل. نستضيف اليوم الكاتب الفلسطيني صالح عوض. نرحب بك سيدي الكريم في مقر وكالة الأنباء الجزائرية. حياكم الله. هذا العنصر كان وما زال يشكل صندوقا أسود بكل تفاصيله. والأمن موجود، الأمن بمعنى التنسيق الأمني على قدم وساق موجود بين السلطة وبين الأمن الإسرائيلي. أن يقنع ضعاف النفوس للتعاون معه، كيف يختارهم وكيف يجري إسقاطهم في وحل العمالة. قررنا أن نقترب من هذا العالم الغامض ونبحث في كيفية تجنيد هؤلاء العملاء. ما هي أدوارهم؟ كيف يعملون؟ وما هي الخطورة التي يشكلونها على المجتمع؟ تأخذها امرأة من قبل، امرأة صحفية أظن في كل العالم. قبل أن أبدأ معك النقاش لا هذا خلاص ليش؟ خلاص مو بلدك؟ أنا لست سنية. أنت شنو الآن؟ أنا لست سنية. أنت شيعية؟ أنا جدي حسين. وشيعية؟ تعرفون من هو الحسين؟ هو شيعي. ما نصيحتكم لمن يؤاخي بين الشيعة والسنة؟ بين كنقارن بين اهل بين السنيين خاص ما الا كنتي غتبغوا نكير اخيك، لكن سينا محبة ديال الخطيب لدعاة التقليد. يعني هذا الفعل الذي يفعلونه انما طمعا، يعني يطمعون الشيعة في ان يتشيع السني، ليس يريدون ان يعرفوا الحق ويتبعونه ويعرفون السنة فيتبعونها. علاش هذه المعاملة شيخي؟ علاش عملوني هكذا؟ ولكن الرسول عليه الصلاة والسلام كان يحكي مع النساء، وحنا بدنا ناخذ الإذن يعني باش ما يقولوش راه في الكاميرا باش نحكم من هنا. ولكن أنا صاحبة الحصة. ولكن معليش مش مشكلة، ولكن المعاملات. رغم هذا ظفرنا بمكالمة مع أحدهم، ويتعلق الأمر بالشيخ الأزهر سنيقرة الذي دلنا على مدرسة تتبع الفكر السلفي الوهابي. ويتعلق الأمر بأبي زيد القيرواني بمدينة رويبة بالعاصمة، أين أكد الشيخ مزاعم سابقيه، وأخبر بأن تيارهم هذا يلقى جملة من التضييقات من قبل السلطة، مستبشرا في ذات الوقت أن أتباع هذا التيار في انتشار كبير بفضل مدارس القرآن. يعني يكونوا القائمين على هذه المدارس من أهل السنة. نعم. يعني ما همش تابعين للطرقي ولا الصوفية. موجود هذا المدارس، يعني موجودين ولله الحمد. حتى في العاصمة أشهر مدرسة وأفضل مدرسة هي مدرسة رويبة، مسجد أبي زيد القيرواني. قولنا باء بالفشل، ومنعوني من لقاء الإمام وشيخ المدرسة بحجة أني امرأة دون محرم.
الأمر ليس بغريب، إنما الأغرب أن هذه المدرسة ترعاها وزارة الشؤون الدينية رغم تحذيراتها المستمرة من هذا التيار. نزيد لكم يعني يا دقيقة برك نزيد لكم واحدة أخرى على الإرهاب زي ما كملناش. هذا اللعاع اللي قالت فركوس إرهابي دافع على أكبر منظمتين إرهابيتين منتسبة للإسلام في العالم، داعش والحشد الشيعي. قالت باللي هذا الصحفي ياسين اسمه ياسين بن ربيع قال معاقل داعش وفند الكثير من ادعاءات الإعلام على داعش. ما شاء الله. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: إعلام قوي. وقال وكان، شوف الآن تاريخه، لأن هذا 105 هو وقت ظهور. قال ظهروا بعد الظهور وقويت الشوكة عليهم ولعنوا على المنابر ونفي جماعة منهم، ثم بعد ذلك بمدة في زمن ابن الجوزي ظهروا وأبرزوا وقويت شوكتهم وكانوا يقومون ويقعدون تارة لهم وتارة عليهم، ثم في زمن ابن عساكر ظهروا وبرزوا أكثر وصاروا يظهرون ويترجحون، ثم في زمن ابن تيمية ترجح أمرهم وظهر غاية الظهور، وكان الأشعري في زمنه وأتباعه لا يظهر منهم أحد بين الناس، لو كان دينهم صحيح أظهروه. قال جاء أصحابه في زمان الهروي، وكان الواحد والاثنان منهم إذا أرادوا أن يتكلموا بشيء من مذهبهم اختفوا، وذكر ذلك الهروي في ذم الكلام يندسون، ولا يقدر أحد على إظهار كلمة، لأن أحمد توه ميت رحمة الله عليه وأصحابه فيهم قوة، والخليفة المتوكل كان مظهر السنة وهم مستخفين. ثم بعد ذلك عم الخطب والبلوى، فصار ما هم عليه هو الظاهر وهو صريح السنة عند أكثر العوام، وما عليه السلف هو الخفي، لأنه ما يأتي زمان إلا واللي بعد شر منه، وأنت الآن في آخر الأزمنة سيكون الشر أكثر. ولقد قلت لبعض شيوخنا في ذلك، يعني كلمت عن ظهور الأشعرية، فقال يا ولدي أليس قد ورد لا تزال طائفة من أمتي على الحق؟ قلت بلى. قال الطائفة ليست التقليد؟ قلت بلى. قال دل على أن معظم الناس يكونون معهم على غير الحق، ستبقى طائفة. مش معنى الحديث طائفة، وصار هم الممدوحين وهم المعظمين وهم المشاهير والسلف مساكين. من ضمن تهويلهم اللي دائما يقولونه شيخ المالكية هو أشعري، هذا الرسالة افترى فيها على أحمد ونسب المذهب أحمد وقرب مذهب أحمد الأشاعرة. أبو الحسن التميمي هذا بينه وبين أحمد 150 سنة، وهو اللي زعم أن أحمد يفتي بالخروج على الأئمة، ونقلها دميجي في كتاب الشريعة فرحان بها ويقول هذا رواية عن أحمد، رواية عن أحمد وبين التميمي وبين الإمام أحمد 150 سنة، كذب. فهذه من علامات كونهم يكونون كمائن داخل الأمة الإسلامية، يعلمون العدو بمواضع الضعف ويشيرون على ولاة الأمر بالإشارة الزور، حيث أشار ابن العلقمي على الخليفة بأن يسرح 90,000 من الجيش، فإذا بقي 10,000 ماذا يفعلون؟ لا شك أن هذا من دلائل
ما عنده من الخيانة. ومن دلائل خطورة كما سيأتي إن شاء الله، من دلائل خطورة الثقة به وجعلهم في الموضع الذي هم فيه موضع الاستشارة وهم ليسوا لها بها. من ضمن تهويلهم اللي دائما يقولونه، يقول عادل أبو الحسن هذا التميمي عزم الأبهري شيخ المالكية هو أشعري، وعزم الداركي شيخ الشافعية أشعري، وعزم واحد من الحديث يسمون من الحديث هو مثلهم، وعزم ابن سمعون شيخ الوعاظ وابن مجاهد شيخ المتكلمين. فقال بعض من حضر لو سقط السقف في هذه الدعوة لم يبقى في العراق أحد يفتي الناس. شوف التهويل، يعني أنهم هم رؤوس الناس. ومما يشبه هذا الأولى يجوزون على الله أن يأمر بكل شيء ويفعل كل شيء، وينزهونه عن حقائق أسمائه وصفاته، ولا يتم التوحيد إلا به. طيب الأولى تبقى لك القرون الفاضلة، النبي صلى الله عليه وسلم ما زكى إلا 3 قرون، الصحابة والتابعين وتابعين ما يكفون بذولا. نقرأ وش قال الشيخ. الشيخ إذن الخلفية هذه مذهب خطير متستر ينشر الشرك، ولذلك الآن اقترنت الأشعرية بالصوفية، يقدم مذهب الجهمية بطريقة ماكرة ومخادعة، يقول لك يقول القرآن غير مخلوق، ولكن ليس هذا اللي بين الناس. القرآن بلا حرف ولا صوت في نفس الرب، يعني أثبتوا الآن كلامين، وهذا الكلام تعبير يمكن محمد عبر فقط. حتى قال بعض الأشعرية المعاصرين قال أشبه ما يكون بالتلغراف، الشفرة هذه تيجي شفرة لمحمد وهو يترجمها للناس. هذا دين؟ المصاحف اللي عند الناس هذه ليست كلام الله، والسماء ما في رب، لأن واحد منهم قال والله إني أستحي فقط، ولا مذهبنا أن ما في السماء، لأن جردوه لا داخل ولا خارج ولا فوق ولا تحت، ينفوه من كل شيء. واللي في القبر النبوي ليس محمد، ليس رسول الله، لأن مذهبهم إن الرسول بمجرد موته يرتفع عنه وصف الرسالة. فإذا كان اللي في القبر في المدينة ليس رسول الله، والذي في السماء ليس هو الله، واللي بين أيدينا ليس كلام الله، كفرنا بمذهب الأشعرية. ونحن نقول الآن كفرنا برب الأشعرية. رب الأشعرية اللي يعبدون الآن في جميع البلاد الإسلامية، أنا واحد أشهدكم أني كافر برب الأشعرية. لا ينزل ولا يضحك ولا يسمع ولا يرى، لأن السمع والبصر عندهم العلم، وليس لهم من الصفات شيء. أقول كما قال إبراهيم لأبيه يا أبتي لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيء. هذا هو رب الأشعرية، نعوذ بالله من حاله. وش يقول الشيخ؟ نعم. وفي الأخير أيضا ذكر، حتى بس ما يذكر وقت على رسالة الشيخ، لأن رسالة الشيخ تكفي، لكن رسالة الشيخ لها خلفية. يقول أكبر من وجود أمثالكم في الجزائر، يعني تزيد تنشر في الصفحة تاعها مداخلة تاع وحدة كما هي في قناة الإرهابي علي بالحاج المغاربية الإرهابية ديال السلاح وندير الفلاش. وكانوا عرضوهم من قبل في الشروق النورمال، بعد يقول لك فركوس إرهاب، وتزيد تقول لك احذروا ال 123 فيه نزعة إجرامية، يعني 123 بيقول الجيري فيها نزعة إجرامية. أما وش نقول لك، والله العظيم أنتم منبع الإرهاب. هذا باختصار قضية الإرهاب باش ما نطولوش، نجوزو ذكر قضية الطعن في صفات الله عز وجل.